في هذا الفيديو رقم 73 غادي نخدموا على واحد ليكزيرسيس اخر في لا بارتي ديال الكومبلكسيتي. الوغ اللي غادي نحاولوا هو نحسبوا لا كومبلكسيتي ديال هذا الالغوريثم. كما كتشوفوا هنا هذا الالغوريثم فيه بزاف ديال لي زانستركسيون وغادي نحاولوا نعرفوا اونصومبل لا كومبلكسيتي ديال هذا الالغوريثم. الوغ شفنا في الكور ان لا كومبلكسيتي هي الحساب ديال لي زانستركسيون élémentaire او لا لي انستركسيون دو باز او لا كنقولوا لهم لي زوبيراسيون بريميتيف. كل واحد شنو كيقول لهم، بحال مثلا écrire lire l'affichage la lecture l'affectation le calcul شي كونديسيون هادو كيتسموا دي زوبيراسيون دو باز. الوغ لا غادي نشوفوا هذا الالغوريثم هذا. دونك حنا غالبا اللي كنشوفوه هو العدد ديال هاد لي انستركسيون، ما كنشوفوش لا ديكلاراسيون. دونك تقدروا تعتبروا هادو حتى هما الكومبلكسيتي ديالهم واحد واحد واحد، ولكن ما كيهموناش. اللي كيهمونا هما لي انستركسيون اللي كاينين هنا. هنا غنذكركم بواحد الحاجه مهمه، لا كومبلكسيتي ديال واحد الالغوريثم هو اش الغو. دونك غنبقى نعاودها هنا باش تفهموها مزيان. دونك واحد الالغوريثم عندنا واحد الالغوريثم لا كومبلكسيتي ديالو هي اش، هو نحسبوا لو نومبر دانستركسيون او لا لو نومبر ديال هاد لي زوبيراسيون اللي قلنا اون فونكسيون ديال لونطري او لا طاي ديال لونطري. مثلا دخلت ان، الا كان لوتيليزاتور فاش كيدخل واحد العدد ان لهاد الالغوريثم وكيبقاو لو نومبر دي انستركسيون هما كنقولوا هذا الكونستانت، لي كونستانت ما كيتبدلش. ولكن الا كنا كنزيدوا هنا واحد والعدد ديال لي انستركسيون كيتزاد بواحد، زدنا جوج والعدد ديال لي انستركسيون زاد جوج، شنو كنقولوا هذا فيه كومبلكسيتي، يعني ان داكشي كيدخل لوتيليزاتور كيزيد لنا لي انستركسيون. تقدر تكون ديك الزياده اللي هي لينيير، تقدر تكون زياده لوغاريتميه، تقدر زياده بالاكسبونونسيال او زياده بالفاكتوريال، دونك على حساب. دونك هذا هو لوبجيكتيف. الوغ هنا غادي نرجعوا لهذا ليكزيرسيس، غادي نحسبوا لي لا كومبلكسيتي ديالو. اللي كنعرفوا ان لا كومبلكسيتي ديال كل اوبيراسيون دو باز بحال مثلا اكرير في اونطري هادي، دونك كتحسب او واحد، يعني واحد عندها واحد لا كومبلكسيتي. لير حتى هي واحد، اكرير واحد، لير عاوتاني واحد. دونك هنا ما غاديش تغيروا، بمعنى درت واحد يعني ان ديك لي اكرير راه تبقى هكاك، واخا لوتيليزاتور يدخل في ان مليون، هذه واحد لانستركسيون اللي عندي هي كنرجع بها، ما غاديش ندخل مليون ونرجع مليون فوا. تفهمنا؟ دونك كنحسبوا لي زانستركسيون او كنحسبوا لا كومبلكسيتي بهذه الطريقه هذه. غادي نكملوا هنا لافيكتاسيون كدار كيما كانت لا فالور ديال ان غدار اون سول فوا. دونك الكومبلكسيتي هي واحد، هذه حتى هي الكومبلكسيتي ديالها واحد، هنا الكومبلكسيتي ديال هذه واحد، هذه الكومبلكسيتي ديالها واحد، وهذه الكومبلكسيتي ديالها واحد. هنا ما كاين حتى شي حاجه كتغير الا بدلت ان. تيستيو نتوما راسكم. دونك دخلتي ان او لا ام دخلتي فيه 10 دونك هادو غادي يبقاو كيما هما. دخلتي في ان مليون و ام 10000 غتبقى دائما العدد ديال لي زانستركسيون هما هادو، ما غاديش يتزادوا. دونك هنا داكشي علاش دونك الا حسبنا بطريقه اللي هي بدائيه، هذه حيت الطريقه بدائيه، مشيت كل انستركسيون كنحسب كنلقى واحد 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 واحد. لاستيس اللي غادي نعطيكم غالبا من كيتبدلوا العدد ديال لي زانستركسيون هو الا عندي البوكل، عندي واحد البوكل كيدور مثلا ان فوا، هنا اوتوماتيكمون بدلت ان غادي تزادوا العدد ديال لي ريبيتيسيون ديال البوكل. دونك هنا لي ريبيتيسيون ديالنا غادي تبدلوا، اولا في لي زابيل ديال لي فونكسيون، سيرتو لي فونكسيون اللي هما ريكورسيف. دونك غادي يكونوا دي زيكزيرسيس مورا هاد ليكزيرسيس 73 اللي كيتريتيو هاد لي كادو. دونك باش نحسبوا الكومبلكسيتي فينال ديال هاد الالغوريثم كاينين دو ميثود. كاين اللي كيدير البلوس ديال هادشي، هادي زائد هادي زائد هادي، وكاين اللي كيقول لك اودي شوف هزو غير الماكس. وفي كلتا الحالتين سواء درت بلوس ولا درت الماكس غادي نلقاو نفس النتيجه. مثلا درت الماكس ديال او واحد، دونك شنو هو الماكس؟ هي او نيت واحد، دونك عندنا واحد القيمه. دونك فاش كتكون عندنا او واحد ديريكتومون كنقولوا هذه اون كومبلكسيتي اللي هي كونستانت. هنا الا درت الجمع غادي نلقى اش، غادي نلقى 9 ديال لي زانستركسيون، يعني كيما كانت ان ولا كيما كانت ام دائما عندي 9 ديال لي زانستركسيون. هنا الا عندي واحد العدد بصفه عامه سي ثابت ما كيتغيرش، ما كنكتبوش او 9 هي الكومبلكسيتي ولا او سي هي الكومبلكسيتي، لا، في الكومبلكسيتي كنديروا او واحد. عقلوا مزيان، او واحد هي الكومبلكسيتي كونستانت، وبالتالي راه هذه راه نيت اوسي اون كومبلكسيتي اللي هي كونستانت. الوغ فوالا هذه هي لا ريبونس ديال ليكزيرسيس نيميرو 73.